قصيدة شعرية ثورية بصوت الشاعر أبو سعيد الفيجاني من وادي بردة إحياء لذكرى الثورة السورية الخامس. يا ياسمين الشام مشتاقين نرجع نشمك بعد 5 سنين ونرفع عقمة قاسيون بنود أحرار سوريا العصاميين ونسور بردا الأجبر الجلمود يتبسم ويزرف دمع ويلين بساحة المرجي يشنقون نمرود خلفة أنيس وابن مدري مين اوعى الجامع الأموي الحزين نعود ونفرح الفاتح صلاح الدين الله. وأطفال درعان لفهم بورود اللي فيقوا أجيال غفلانين ونقصد قبر حمز الخطيب وفود ونبشروا بصوت الشيخ مسكين لو حاصرونا وسكروا الحدود وصارت الدنيا كلها بوتين بكفوفنا من برد البارود ومنذبح الصاروخ بالسكين والمولود بحمص وحما وبإدلب وعفرين اقتلتوا النخوي والوفا والجود والعاطفة بقلوبنا الطيبين عليكن بدريا دعا العنقود والزبداني جاوبت آمين من سكوتكن يا خاينين عهود الله ورسوله ملوك وسلاطين غزلان القصير وحجل يا برود صاروا حزانة بأنقرة وبرلين وصارت الضحكي بالعيون السود دمعة بتحرق تلج تكوانين للا باسم اللي بعده بسوريا موجود تحت القصف والرمي والسارين صوت اسمعوا وتفهموا المقصود يلي بقصور جنايف مجتمعين اشبعنا سخافات وكذب ووعود التفاح ما بيزهر بتشرين للا إلنا القرار الحازم المعقود ما منسمح تبيعوا شبر بالشام وتكرروا اللي صار بفلسطين إلنا القرار الحازم المعقود ما منقبل تبيعوا شبر بالشام وتكرروا اللي صار بفلسطين بعون الله.